Résultats تاع المنتخب المغربي هربوا بينا على مستوى الملاعب والمنشآت، على مستوى التكوين، وحتى على مستوى تقديم الليستا هربوا بينا. إيه، فماش مسألة منها هذه، شنو امور نتاع informatique facilement تتركب ما فيها. لا، نحكيو على الفكره، شوية جرافيك مزيان. طبعا طيب. فكرة تحكي على demi-finaliste Coupe du monde راك. Quatrième mondial. ولا. على الافكار حكر كان على demi-finaliste لا. تاع لا. المونديال. كيف ما قال لك سي يوسف، هذه سهله، هي سهلة. حد نجم يعمل، هذه مش حاجه. شبينا ما عملناش؟ اما نحكي لك. شبينا ما عملناش؟ مش معناتها خاطر هما عملوا حاجه، هذه معناتها اعجاز، هذه حاجه. ما قلتش اعجاز انا. هذه. شبينا ما عملناش؟ شوف، هما هذه تسويق، نحكي لك هما. على قيمة التسويق في العصر الحاضر. هما راهو خاطر في المروك إيه، تحب ولا تكره، كان احنا جينا في بلاصتهم منتشين بك ال demi-finale تاع Coupe du monde، شيخين ببلادهم، بال équipe nationale تاعهم. حتى احنا شيخين بلادنا بالمنتخب نتاعنا يا خويا. ما هو علاش نصغروا من رواحنا سي لا لا. فريد؟ مش لا، نصغروا من رواحنا. سامحني. مش تصحيح. هي راهي تسويق سياحي هذا. ايش؟ تسويق سياحي نمشي واحنا في معك. حاجة لا، لا، للسياحة. صحيح، تسويق سياحي ونحن في نمشي حاجة معك. للسياحة شوف يا كل بشير. كل ارقام حطوها بمنطقة معينه. أي صح. بالصحراء، بالمدينة العربي نتاعهم، بالتكنولوجيا، حتى شفنا معناها المواني نتاعهم. لا، معك. هي قيمة هذه كرة صحيح. القدم. معناها الفكرة تولي ممتازة اني نقدم المنتخب نتاعي و même temps نعمل تسويقه سياحية للبلاد نتاعي اني نربحوا منها. عاجزين نحن باش نعملوا افكار سي عبد الباقي، ولا مش لاهين بالافكار؟ والله لاهين بالعرك. ما احناش عاجزين باش نعملوا افكار، ما نشوف في حتى شيء exceptionnel في الفكرة هذه. قاعد نشوف في عادي مراول جداً. تطاير، وكي نقعد انا يلزمني نعاود الفيديو هذا 10 مرات باش نجم نقرا الليستة ونخرجها، فهمتش علاش؟ والاسماء بالفرنسويه. يا لندرا انت، المنتخب هذا المغربي هل هو منتخب الدار البيضاء والرباط ام منتخب الجهات اللي اصابها زلزال المغرب، اللي ما يعرفوش يقراوا حتى بالعربي مسيكنات، واللي هما يبداو يستناو في ماتش الكورة هذا باش كذا؟ كي تقدم لي انت ليستا وما تقدمها ليش، تقدم لي في تصاور تطير في السماء كانه حمام واحد، باهي d'accord، ولكن انا نستنى فيك باش تعطيني la liste، la liste. انا تو نحاول باش نقرا في بعض الاسماء ما لحقتش عليهم بكل صراحه. معناتها في الآخر هو متوجه. انك تعمل فكرة هو جديدة عبد الباقي، ولكن تتقنها. اولا انت المغرب، اللغة العربية هي الاساس، ما هيش موجوده، ما هو الاسماء مكتوبة بالفرنساويه، كما قلت لك ماهوش الشعب المغربي. إيه، حتى الاسماء نتاع المنتخب الوطني التونسي على المراية مش مش مكتوبة عندي بالتالي مش مش مكتوبة قاعد بالعربيه. المنتخب التونسي بالمنتخب المغربي، احنا قاعدين نحكيو على الفكرة هذه. جبد لي المنتخب التونسي نقول لك راي كيفاش عمل هذه. C'est pas معناها لا لا، شوف توا نقول لك حاجه، الفكرة المتطورة جدا. يلا. يطلع مدرب في écran يعطيك الليستة، يقول لك bye bye، يحط لك تصويره والاسم و bye bye، ولا كلام ولا سلام ولا نقاشات، ولا يقول لي عقد حتى النصف النهائي ولا عمر بالزور، باش ما تقعدش بعد الكلمات والسلامات والعرك. إيه، خاطر عرك. تفضل توا، انا قلنا شوفوا البرازيل، شفنا فرنسا، شفنا المانيا، شفنا يطلع l'entraîneur في écran تك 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 bye bye، شنو اللي صارت عركة بيناتهم؟ كبيرة على ملاعبيه الفار، الجيش الملكي. Sachant que تقديم، سامحني، تقديم الارجنتين للليستا نتاعها كان على الشكل هذه، ما كان مستوحاة ومكتوب من تقديم بالإسبانية الأرجنتيني. بلغتهم. ومكتوب وهزت المونديال. وتلقاه وكأنه يفكسي لك على يفول الاسم روحه. يفكسي لك على الاسم quelques secondes باش تاخذ الاسامي، مش شيء طاير هكا وانا نلوج شنو اسمك شنو اسمك. يعني ما عجبتكش؟ جماليا جميله، ولكن انا j'ai besoin de l'information. انا ما تعاونيش باش ناخذ l'information، حاجتي بالليستا انا هك هاي، اقرا لي شكون هذوك. الليستا قدمها لك في الاخر راه. ها؟ قدمها لك في الاخر مكتوبة يا سي معناها عبد هذا الباقي. فيلم في الزياده. هذايا في البداية. Dessert معناها. هذايا في l'attaque نتاعو. وبعد شربه، معناها السلطة الاولى، بعد عطانا الليستا، اللي يهمني هو الليستا. الاهم يا خالد باهي في هذا d'accord، هذه كله. اضافه جماليا ممتازه. واضح جدا. الاهم يا خالد في هذا كله أي. هو صحيح التقديم حلو مزيان، أي. لكن اللي انا نشوفه ان شاء الله المستوى اللي قدمه في كاس العالم ان شاء الله نشوفوه في ال Coupe d'Afrique هذه. وين؟ ان شاء الله نشوفوه في Coupe d'Afrique. إن شاء الله نشوفوه على لانه الاجواء تختلف على المونديال على ال Coupe d'Afrique. ان شاء الله نشوفوا منتخب المغرب بالطريقة كاينك هذه. تحب تقول لي المروك مش تروح من الانكار؟ وهاني قلت لك انا ان شاء الله بنشوفوا المستوى هذايا اللي شفناه في المونديال واللي نشوفوا فيه تو في تقديم الليستة نتاع المنتخب المغربي، ان شاء الله نشوفوه في المغرب. انا ما شفت فيها حتى شيء اللي يستحق باش نتكلموا عليه sincèrement. انا حكيت على ال rendement نتاع فريق. انا نجحت في الاختيار تاعي. خالد يا على خالد. 2012. طب قلت لي كاين نجحت. على 2012 المروك ما روحتش من ال tour الاولاني بالشماخ وحاجي. وإيريتس مدرب. سامي ترعب. صح. وروحت من ال tour الاول. شكون روح بها؟ روحنا بها احنا. يعطيك يا ودي الصحة راهو سي فريد. نخموا في حاجة. تهم الشان الوطني. وقت نقول وطني راهو اللي la population الكل، يلزمنا نخموا في الناس هذيك الكل زاده في طريقه تعاملنا معاهم وطريقه تمريرنا لل information للناس هذوكم، ناس الاحياء الشعبيه، الناس المناطق النائيه، الناس اللي ما عندهاش réseau internet. هذاك شنو يستناك في information؟ وصلها له يا خويا، يرحم والديك، وصلها له. ما تشوفش. بالتساوي. فيها ذكاء زاد انه اليوم le football c'est un écosystème، معناتها تنجم تربح به هذايا للسياحة المغربيه. هذه حسب هو رايي السياحة. مهمة جدا. اليوم تنجم نقولوا ونعاودوها، الكوره هو عامل يخلي البلاد في احسن حالاتها. بالله احنا نعرف. بالله يا coach، اعطيني انا هنا شكون يقول لي هذيك المغرب اللي تقول لي السياحه، شكون؟ وين المغرب ريتا غادي؟ نعرف انا تبدلي هذه تقول لي شنو نقول؟ ما نعرفش. اما هز الارجنتين.